كتالوج جديد، كتالوج سبيسيال فيت دي بير. الكتالوج هذايا باش يبدا من 25 ماي، اما باش يقعد جوست ل 12 جوان اكاهو نكملوا بيه. الباقي نتاع الكومباني 10 والكومباني 11 اكاهو، مش باش يقعد دو كومباني كوم دابيتود. دونك بروفيتي لو ماكسيموم او ديبي. بدينا هوني بالمناقل، عندنا 20 à 30% في المناقل هذوما. عندنا زيدا المناقل اونكور دي مونتر. المناقل هذوما الخاصيه نتاعهم انهم من 5 à 10 اتموسفير، معناتها تنجموا تعوموا بهم وتنجموا تدوشوا بهم وتدخلوا بهم للبيسين، وهما اد بري امباتابل. معناتها ديما خموا في النجاحات نتاع الباك وال لي فيت اللي جايين. حاجه اخرى باغ اكزومبل المونقاله هذيا 89 دينار 250، هذيا فيها معناتها اوبسيون انها elle peut mesurer la fréquence cardiaque. جوست معناتها تحط البوس والاندكس على لي دوز ابليكاتور هذوما باش انت tu peux mesurer la fréquence cardiaque. المناقل هذوما لي بري نتاعهم تري انتريسون. عندنا هوني الاكيليبريو الكعبه 39 دينار، الكعبتين 69 دينار. دونك سويي انتيليجون وشريو ديما بالبير. هوني حاجه جديده، ديما تلقاو الريفيرونس نتاع لي شونتيون نتاع البارفان في لي باج الكل باش تلقاوها. هوني كيف كيف بارفان واتر هورس à 30% de réduction à 28 دينار. Et هوني السي ال فورمان والنيو ايج تشري كعبة à 29 دينار 250، تشري كعبتين à 55 دينار. بروفيتي. السي ال ام جو فوز اسور انها اول مرة طلبت لنا à 35 دينار، دونك نخافوا من ليبويزمون دو ستوك. كيف كيف عندكم لي شانتيون فابوريزاتور نتاعها تنجموا تشريوه. هوني بور لي فام عندنا الايموسيون وعندنا الريفليكسيون، هذوما معناتها سبيسيال بطبيعه الصيف جاينا، هما ريحتهم نتاع ورد ونتاع ياسمين. الكعبه 27 الكعبتين 49 دينار. لو فام كوفري جولد اللي فيه ستيك وبارفان والتروس 45 دينار سولمون. هوني كيف كيف زيدا نلقاو هذايا ان كوفري بوغ لي جون، كوفري بارفان بلوس بودي ميلك à 16 دينار 800. هوني تعرفوا انه باش يجينا نجاحات نتاع السيزيام والنوفيام وبرشا عروسات وبرشا حاجات هذوما يسير معناتها اون طون كو كادو للمناسبات هذيا. الزودياك فو والتير à 35% de réduction، واللي باش يشري كعبة عنده ليشانتيون نتاع الزودياك gratuit. La gamme Discover pour hommes اللي فيها sérum remplisseur de rides، اللي فيها crème hydratante Discover pour l'hydratation de visage، اللي فيها contour des yeux Discover، فيها زيدا جel exfoliant pour le visage، وفيها الافتر شيف اللي هي تحفونه برشا، ريحتها بنينه وتنحي الاحراق وما تخليش الوجه يحمر بعد هوني الجام ايج ريبير. الجام هذيا نجمو نعطيوها معناتها كيفاش للعباد اللي في 40 اللي عندهم ديجا 5 دو ريد، على خاطر هي عندها افي اونتي ريد انتونس، افي ليفتينغ او ميم طون، معناتها الى بورت فيرموتي اليمينوزيتي للوجه فيها. كيف ما تشوفوا كريم هيدراتون دو جور، سيروم في الليل، وكونتور دي زيو. هذايا ثم الماسك هذايا ماسك اكوا ماسك اللي هو يعطي معناتها بوكو ديدراتاسيون للوجه. الجام هذه الكل اللي هي سيت اون جام ريباراتريس نجم نقولوا عليها، فيها 50% de réduction. La gamme dermatologie فيها 40% de réduction individuelle، ولكن فيها كي تشري الماسك والكونتور دو زيو à 29 دينار 900، وكي تشري الكريم هيدراتون دو جور والسيروم دو نوي à 55 دينار. الجام هذه فيها لاسيد هيالورونيك، معناتها تعطي هيدراتاسيون ماكسيمال للوجه. نجمو نعطيوها à partir de 30 ans، elle est plutôt préventif للي ريد. عندنا الجام 50 اللي هي بلوس à partir de 50 ans، فيها كريم هيدراتون دو جور، كريم دو نوي، فيها كونتور دو زيو اللي هو ان بو تنتي باش يغطي معناتها هيك التحويق نتاع العينين. الجام هذه الكريم اورو اللي هي او بارتيكول دور، سيت اون كريم ملتي اكتيف اللي نستعملوها في الصباح وفي الليل. هي اللي اونتي ريد اونتي اج. كيفاش الكريم هذه اللي استعملوها معناتها شكروها برشا برشا. ثم الجيل هذيا هو جيل رومبليسور دو ريد. وين عندكم هيك البقايا الغارقه نتاع لي ريد تعبيوها بستيلو هذايا، بعد ما تعبيو بالستيلو تنجموا تستعملوا الكريم. واللي ما عندهوش لي غيد هذوكم اللي معناتها كيفاش هيك الغرقه نتاع لي غيد ينجم يستعمل كان شي الكريم ممكن معناها.
الجام هذه بلوتو الكوفري هذا كوفري روز موسكي فيه كريم دو فيزاج وكريم دو كور. كريم دو فيزاج فيها روز موسكي فيها الوي فيرا وفيها باف ديسكارغو اللي تري افيكاس بور بو نورمال. والكريم دو كور هي en même temps elle joue معناتها le rôle anti vergeture. En même temps elle hydrate وفيها ريحة بنينة برشا. tout le coffret à 39 dinars seulement. عنا لجام هذه جام بروفيسيونيل بودي اللي هي فيها كريم ضعف كريم بور لو كور اوز اكتيف انتي سيلوليت. عنا زيد جيل بور لو كور بارتيكول اكسفوليون معناتها اللي يعمل جوماج للبدن وينحي لي سيلول مورت. فيها كريم بور لو كور اوز اكتيف انتي فيرجيتور تنجموا تعطيوها للفام انسانت ابارتيغ دو 5e موا والا الناس اللي عندهم دي فيرجيتور تري ريسون. عنا جيل بور لو بوست جوست الي رافيرميسون اكاهو راهو. والكريم بور لو كور اوز اكتيف رافيرميسونت هي معناتها بعد ما واحد يضعف باش يكبس البدن نتاعو يستعمل الكريم هذه. عندنا الباتش فونتر بلا بور اوم اي بور فام. كيف ما تشوفوا هو سي اوتوكولون يلصق معناتها على الكرش بوندون 28 جور كل نهار كعبه. ولكن هذا فيه لي كونتر انديكاسيون اللي هما معناتها لا فام كي قالت ما تستعملهوش، لا فام اونسانت اللي عندها تيرويد اللي عنده سكر معناتها اللي عنده مرض مزمن ما يستعملش الباتش. هوني نمشيو للمكياج. عندنا الفارابوبيير هذوما لي طون نتاعهم، وعندنا زيد خرجونا الايلاينر اللي لي طون نتاعهم يشبه الفارابوبيير. عندنا هذه ماسكارا سوبرلاتيف اللي هي تحفونه والفوشه نتاعها خشينه. كيف عندنا هوني فارابوبيير والماسكارا هذه. اي سورتو البيبي كريم هبطت لنا 19 دينار 500 اللي هي الكوريج لي امبيرفكسيون و ميم طون فيها اس بي اف 30 والاستامب لي تاش. البيبي كريم تحبوها برشا دونك نيزيتي با انكم تكمنديو منها رابيدمون. هذوما لي فون دو تان ا 30% و 25%. الفون دو تان هذيا فون دو تان كومباكت راهو ماهيش غامقه برشا معناتها الطون كلير راهو كلير باهي ماهوش خايب. عندنا هوني الليميتوريت نتاعنا. هوني دريسي جامبو. هوني لي ليفر لهنا كي تشري 3 ارتيكل هما 20% ديجا دو ريدكسيون ويزيدوك معاهم تشري 3 ارتيكل يزيدوك معاهم هذايا معناتها كيفاش بريون ا ليفر 3 طون. بالنسبه عندنا للدريسي جامبو هذايا راهو ما يتبرش جوست معناتها تيتورن من اللوطه باش يطلع القلم. وهوني لي مانيكير. هذا لي مانيكير فرونسيز كيف ما تعرفوا. هوني لي مانيكير نحب نقول لكم هذا التوب شاين راهو يعطي فوليوم للظوافر او ميم طون يحميهم مش فيسا يتقشروا معناتها بلوس معناتها لونغ دوري. هوني الكريم روجين نتاع الليل. وهذوما لي مانيكير هذوما ردوا بالكم راهو ستوك ليميتي سيتادير فيسا معناتها من نهارين 3 ايام لنين يتيحوا ايبويزي. هذا افي سابلي وهذا افي ماربري تحفونين برشا كمان ديو منهم. عنا الجام نتاع الساقين اللي استانسنا بها هذه لا كريم اكسفوليونت اللي تقشر الساقين. هذه الجيل بور بيي اي جامب فاتيغيت معناتها اللي ساقيه توجع يدهن بيهم. هي ديجا هي فيها ريحه تقولش عليها ريحه الفليو. وهذه كريم هيدراتونت وهذا الديودورون اللي ينحي الريحه الخايبه من الساقين. عنا هوني لي فاموس ستيك نتاعنا. لي ستيك نتاعنا راهم رجعوا بالفورمول القديمه معناتها ولاو انتي ترانسبيرون. العرق ما عادش يخرج والريحه ما عادش يخرج. دونك تشكيتوا لنا معناتها من الجام اللي فاتت. هذه جام راهو جديده. لومبالاج سي فري معناتها هو بيدو لكن الفورمول رجعنا للقدم بالكل اللي هي فورمول انتي ترانسبيرونت. هوني عنا هذوما لي باكي كفري هذوما فيهم الجيل دوش البودي ميلك والايبون جوست ا 20 دينار. لهنا عندنا اون جام تري فاريي نتاع لي شامبوان فيها انتي شوت فيها انتي كاسور انتي بيليكولير بور شيفو ريد اي انتي فروستي لي يزيدها بوكل انتي اج. عندنا لهنا الجام هذيا الجديد اللي فيها انها معاها الماسك ريباراتور نتاعها ولا الماسك ليسون ولا الماسك إدغابوكل. دونك هذه جام جديدة تنجموا تخدموا عليها سورتو جاي الصيف وجاي البحر العباد لازمها تتلاها بالشعر نتاعها. هذا اللو دو جيل دوش نتاع 12 جيل دوش راهو نص إيترا مش نتاع إيترا 70 دينار. وهوني عندنا هذه كيفاش الديودورون نتاع الكاربغيزاكار
هذه راهو جوست فيها بوشون من داخل البلاستيك تنحيوه تتخضخض هذه شويه جوست معناتها اللوح هذا يتبل باش يسيب الريحه في الخيط وفي الكهرباء ريحتهم بنين ياسر. هوني تعرفوهم هذوما لي ريشارج ديفيزور تحفونين برشا. لهنا بربي جوست معناتها كيفاش لمحة عامة هذيا سي اون نوفوتي تلقاوها اشلاكة هذه موجودة سوف كو الصباط هذا مع اشلاكة راهو ما ثما كانش البوانتور 45 لي بوانتور الاخرين الكلهم ايبويزي معناتها ما تعملوش عليه برشا سوف كو لكان واحد حب عليه يعديهولي مش في الكوموند معناتها اوتر كو كوموند نشوفولو نلقالهوش في الدبو نعملو معناتها كيفاش نشارجيوهولو على كودو. اما ان طونك كوموند راهو معنا كاين بوانتور 45 هي الموجوده. ونختموا هنايا الكتالوج نتاعنا بالمونكاله هذه 463 دينار. سوف كو حاجه اخرى عنا اللي هي تحفونا ياسر. احنا نهار الاثنين معناتها لو لوندم غدوه باش نبداو نخدموا باللي زيكرون لي زيكرون اللي هما مشكورين برشا لي زيكرون تاع كريستيان لي فيهم 20% دي ريدكسيون. عنا الاس بي اف 30 والاس بي اف 50 عنا 15 دينار 600 pour le SPF 30 و 20 دينار 400 pour le SPF 50. سورتو ركزوا على SPF 50 على خاطر احنا الشمس نتاعنا حارقه ويحبوه برشا هوني في تونس الاكران نتاع اسبانيا ونتاع كريستيان لي. دونك نخافوا من ليبويزمون دو ستوك. يعيشكم اللي يحب على اس بي اف 50 يعدي من الاول. وهوني لي زيكرون سولير بور لو كور كيف عنا اس بي اف 30 و اس بي اف 50. وعندنا هذا الافتر سان اللي نستعملوه بعد البحر بعد الدوش اللي هو باش ينقص من الحريق نتاع الكتاف ومتاع اليدين ومتاع هكا معناتها كيفاش توسكي معناتها لي بالبحر لوجيع نتاع البحر. سيل فو بلاي الكتالوج هذايا اللي ما بين يدينا راهو مش باش يقعد برشا وتحفون هو ياسر ونخافوا توجور من l'épuisement de stock. Donc profitez dès le premier jour. Et là, j'attends vos commandes dès maintenant. Et bonne chance pour tout le monde.